شوف هذا البطران يفتر هنا ابن الشيخ، ما يدري كتال ابوه، ياخذ خوات على المنطقة ما ادري شني. هي في هذا ما ادري. السلام عليكم. وعليكم السلام. جاسم، شلونك؟ حياك الله حبيبي. شلونك؟ زين؟ زين شيخ. انت شنو تفتر بطران انت؟ ما ادري كتال ابوك تفتر المنطقة؟ شنو بالله ما افتر المنطقه؟ شنو؟ وانت شنو مثلا؟ وانا لو طيح بكتال ابوه غير يا باشا اسوي؟ انت ما ادري كتال ابوك، انا عارفه كتال ابوك. لو تدري ترى ذاك هو كتال ابوك، هناك واقف. خوش؟ هذا كتال ابوي؟ متاكد هو؟ هو ذاك كتال ابوك يا الخنيث، يلا يا انت تكتله. عفوا. شو والله. الثاني؟ ولك والله تعافى، انا الخنيث اسمع خبره موته بالدير اسمعه. تليفون. تعال. يا وانت ولك هز ايدك. ايش وداك على ابوي وقتلته؟ انا كاتل ابوك؟ ايه. انا ما كاتل ابوك ولا واصل له يا ابوك. وك المنطقة كلها تسولف انت كتال ابوي. عمي ما كلها كاتل ابوك. سولف. انا ما كاتل، نزل ايدك. ما كاتل نزيدك. ابوي ولك. ترفع مسدس بوجهي؟ ايه. لا ترفع مسدس بوجهي. ولك تقتل ابوي بشيء؟ تقتل ابوي ولا ما؟ شنو وين انت؟ يلا يلا بعدين احكي. سمعت بيه لو ما سمعت بيه؟ منو؟ انا الخنيث. في من سمعت؟ روح روح شوف الفاتحة مالت من. ايش بيها البطران؟ محمد قبل لا سمعت القران لو لا؟ سمعته. ها؟ اي سمعت، جاي سمعه. العلاس الكتل الشيخ مال العشيرة، تدري بيه لو لا؟ ادري بيه. ابنه ابن الشيخ راح قتل العلاس، خذ بثار ابوه. عمي خوش زين ما اخذ ثار ابوه. عمو مو بس زلمة، هذا بطل والله. يلا في امان الله. الله يا بس هاي انا المشكلة كلها سويتها، رحت قلت لهم هذا العلاس، بس كله يطيح براسي، شو اسوي هسه انا في هاي الحالة؟ تابعونا على قناة يوميات محمد توفيق، ولا تنسى الاشتراك في القناة واللايك وتفعيل جرس الإشعارات.